السلام عليكم ورحمة الله. بعد نهاية الجولة الأولى من كأس العالم قطر، لا بأس أن نلقي النظرة على بعض الأرقام المنتخبات العربية والإفريقية قبل بداية الجولة الثانية التي فيها المباراة بين المنتخب عربي وإفريقي. ويا ترى من سأشجع؟ بعد أن كان افتتاحا كبيرا ورائعا وبتلاوة القرآن كلام إلهنا، ولكن على أرضية الملعب لم تكن كذلك، إذ انهزم صاحب الأرض المنتخب القطري بهدفين دون رد أمام الإكوادور. المنتخب السنغالي انهزم أمام هولندا بهدفين دون مقابل، وهذا يرجع إلى ذلك القلب النابض الذي غاب عن المباراة ساديو ماني بداعي الإصابة. المنتخب السعودي فاز على الأرجنتين بهدفين لهدف واحد. مباراة رجلية من المنتخب السعودي، من الحارس العويس إلى لاعب رقم 9 فراس الذي لست أدري هل هو مهاجم أم لاعب قلب دفاع. ما شاء الله ما شاء الله كي لا أصيبهم بالعين. تعادل المنتخب التونسي أمام الدنمارك دون أهداف، وقالوا نحن لسنا مرشحون، نقطة أفضل من لا شيء. المنتخب المغربي تعادل أمام كرواتيا، وقالوا كما قالت تونس نحن لسنا مرشحون ونقطة أفضل من لا شيء. حتى نفاجئ الجميع. المنتخب المغربي النسخة التي تأهل فيها للدور الثاني 86 تعادل في المباراة الأولى، وباقي النسخ انهزم في المباراة الأولى. المنتخب الكاميروني انهزم أمام سويسرا، عذرا لم أتابع هذه المباراة. انهزم المنتخب الغيني أمام البرتغال ب3 أهداف لهدفين، وهذه المباراة كانت من أجمل المباريات، فيها الإثارة، فيها التشويق، فيها الأهداف. 4 منتخبات عربية، فوز، تعادلين وهزيمة واحدة. منتخبات جنوب الصحراء 3 منتخبات 3 هزائم. هنالك غدا المباراة بين المنتخب القطري والسنغالي، ومن سينهزم سيغادر رسميا مونديال قطر قبل الجولة الأخيرة. أجمل أهداف آخرهم لاعب المنتخب البرازيلي في مرمى صربيا ريشارلسون. Très joli but de Richarlison qui permet à la sélection de souffler dans ce match. إن كنت أول مرة تشاهد هذا الفيديو لا تنسى دعمنا. هنالك تحدي 10 أقمصة المنتخب الوطني المغربي إن وصلت 10,000 متابع قبل آخر مباراة للمنتخب الوطني المغربي. دمتم في رعاية الله، وإلى الحلقة المقبلة.